شويه. شويه غير في الاول اللي تيكون شويه صعيب، اما صافي فاش تتولفي راه كتخدمي مع كاع انواع الحلو. ملي كانت تشد بحال هكا المناسبات تشد لي انا les commandes ديال الحلوه. عندك ثقه فيها تامه الحاجه، ياك؟ داكشي ديالها زوين. وكنت تنطيب معاها. داكشي زوين تبارك الله، كنتمناو الخير لقدام ان شاء الله. يسهل الامور. شنو تقدمي لنا الحاجه اليوم؟ اليوم غادي نقدم لكم الكرعين، غادي نديرهم بريستيج ان شاء الله، وغادي نقدم بركوكش عادي بالعشوب. تبارك الله عليك الحاجه. وكنتمنى من الناس ديال مريم بركات يزيدوا عند قناه ملكه الزموريه، يديروا لها like like like. شنو مريم؟ كي قالت سميتها سعديه العلوي. اي الله يسلمك. تحيه ليها كبيره. وكنتمناو ليها تحيه، وكان بغيت ليها الخير ان شاء الله، والله يزيدها بديك القناه القدام ان شاء الله. راه كاع الطيابات واصله فيهم العظم هاد الساعه. معليش، الله يسهل عليكم. الحمد لله، الحمد لله. امين. الحمد لله. والحلاويه ديالنا شنو غتقدمي؟ انا ان شاء الله غادي نقدم لك اختي مريم الحلوه ديال غريبه البهله. واخا. يعني اللي بطريقه سهله ومبسطه وتتفكع بلا ما عاد الناس يحتاجوا هذوك اللاطات اللي خرجوا دابا جداد ولا هذا، مع سر النجاح ديالها ان شاء الله. صافي ان شاء الله. بزاف عندهم مشكل ما كيلقاوش هاد اللاطات هادو. صح ان شاء الله اختي مريم على الراس والعين. بارك الله فيك. كل ضيق الوقت قال الوقت راه نقدروا نديروا شي حاجه ان شاء الله. الشيوات راه عندك انت في القناه ما شاء الله، حلويات كلشي موجود. اي والله يسر لك الامر. شلحه. شلحه. ايوا صافي. بارك الله فيك اختي مريم. واخا غتقدمي لنا البهله. البهله وغادي نقدمها ان شاء الله بواحد الطريقه اللي سهله وبسيطه وما فيها زعما شي مقادير مكلفه، وفي نفس الوقت راه بزاف الناس اللي ما تيقول لك حنا كنديروها في هاد اللاطو ما تتبغيش تطرطق، وتنشريو رغم هكاك تنشريو هذوك اللاطات الخاصين بالبهله وما تطرطق ليناش. واخا ان شاء الله. اليوم ان شاء الله انا غنقول لهم هاد الاسرار ديال هاد النجاح ديال هاد البهله. ديال البهله واخا. نبداو. خلينا هاد الخميره. بالنسبه للمقادير واليوم ان شاء الله هاد غريبه اختي مريم راها بلديه. عندي هنايا نص معلقه ديال السمن الحار، راه مصاوب على اليد. انا ما بغيتش غير شويه، لا ما بغيتش نكثر حيت حار. راس المعلقه. راهي راس المعلقه تقريبا. وعندي هنا كاس تاع العنبه الزنجله محمر وخليته حبوب. عندي هنا زليفه ديال الزيت وزليفه ديال السنيده، وعندي ربعه ديال الزبده، وعندي هنا معلقه ديال القرفه. هذه زبده ولا مارغرين؟ مارغرين لذه. انا مارغرين. وعندي هنا كويس ديال اللوز اللي محمر ومطحون. محمره. محمره بالجنوب ديالها. بالقشره ديالها. وغنحتاج 4 الخمارات. 4 الخمارات. صافي وغادي نبداو ان شاء الله، والطحين دائما حسب الخليط. واخا ان شاء الله باذن الله. اول حاجه اختي مريم خاصنا بعدا نملكو هاد الزبده هادي مزيان مع سنيده. اللي بغى يدير زبده حيوانيه راه يديرها. ممكن يديرها. نحاولو دابا نملكو هادي مزيان. وهاد البهله ضروري كتبغي شويه العليك اختي مريم، لا بغيتي تصدق لك ضروري انك تاكليها مزيان. غندير الزيت. طبيعه تخلاط ياك؟ تخلاط. شنو الحلويات؟ واخا شنو الحلويات اللي مطلوبه عندك بزاف؟ اللي مطلوبه بحال دابا هاد البهله، الفقاص، صابلي. الصابلي كتخدم؟ الصابلي تنخدم، ومره مره بحال هكا في المناسبات حلوات ديال اللوز. واخا. دابا ان شاء الله غنصيفطهم حتى اختي مريم وغادي صوري شوفوا ديال الطلبيات. ان شاء الله. وفي العراسات شنو كيتطلب لكم بزاف؟ ضروري الكعبه والفقاص، وتيكونوا جوج شكيلات ديال صابلي. ما في البلاطو تيكونوا 6 شكيلات ولا 7 على حساب عاوتاني الناس شنو تيبغيو. صعيبه الخدمه ديال الحلاويه. شويه فيها تماره في الحقيقه، ولكن زويونه. انت كيفاش تختاريتي هاد الحلقه؟ تتعجبني انا. عجبك الحلوه؟ انا تيعجبني هادشي ديال الحلويات وديال الطياب. حتى الطياب راه كنت تمشي تنطيب مع مليكه، غير صافي فاش عندي واحد الالتهاب في العين ما بقيتش تنقدر على داك الصهير وعلى داك البخار وداك الشيء، صافي حبست الطياب. وليتي غير الحلوه. وليت غير الحلوه، تنشد بحال هكا commande في الدار ولا صافي تنخدموا اللي جاب الله اختي مريم. ايوا الحمد لله. شحال كتحسبوا البهله؟ البهله بحال هكا دابا ديال اللوز 2400 العجنه. العجنه كلها؟ العجنه كامله. 2400 هي 120 درهم. شحال كتخرج العجنه؟ تتخرج كيلو ونص. كده كيلو ديال البهله. ولكن شي حاجة زوينة اختي مريم، انت ان شاء الله غادي تذوقيها معايا. ان شاء الله باذن الله. صافي، انت كما تشوفي بعد ما طلقت هاد الزبدة مع الزيت وسنيده، انت تخرج ليا بحال الكريمه. صافي، غادي ندير القرفه، معلقه من القرفه، وغندير اللوز. وندير الزنجلان. مع دايرة هاد الكسرة ديالو غادي يعطي داك اللون. تتجي اللون وحتى المذاق اختي مريم تيجي فيها غزال بالزنجلان. كاين حتى اللي ما كيديرش، بحال دابا اللي ما كيقدرش يدير اللوز، ممكن ياخذ قشور. كاين القشور غير مع القشور ديال الكاوكاو. اللوز. ماشي مشكل. هانتي كما قلت لك راه قد ما خدمتيها علكتيها مزيان وهي تطلع. واللوز تعطيها واحد اللوين زوين. زوينه. دابا انت الدقيق خليتيه هو الاخر؟ هو الاخر. بالعكس، خدمتي دابا البعله بالعكس، ماشي مشكل. وهذه هي الطريقة باش تنجحك اختي مريم البهلة. ماشي مشكل، المهم غير يتبعوا الطريقة اللي تجيهم ان مزيانه. شاء الله. واهم حاجة انك ما غتخدميش لهم باللاطه، كاين اللي ما داكشي بصح. وثاني عاد تزيدي تبقاي تكلفي على راسك اللاطات، راه كاين الحسن العوان اللي ما عندوش كاع. ما عندوش. وتيقول انا قليل فين تنخدم كاع هاد الحليوه هادي، علاش عاد نشريها؟ وكاين حتى الناس برا صراحة ما كيلقاوهاش بصح، ما كتلقاش اللاطه، كتبغي تجرب. صافي، ودابا غادي ندير الطحين، خمارات تنخلوهم من الاخر اختي مريم. انت الطحين، حيت كاين الطحين اللي تيشرب وكاين الطحين اللي ما تيشربش. بحال دابا انا تندير عيني ميزاني، ولكن ان شاء الله انا تنخلط وغادي نوري المتتبعين. شحال ديال القياس؟ ديال القياس. شنو كتقدمي في القناه؟ دايرة الطبخ، دايرة حلويات، les cakes. Les commandes هما راه كتقدمي؟ حتى les commandes تنحطهم ملي تيكون عندي هكا شي commande، ضروري تنشاركو مع المتتبعين ديالي. وتنتمنى اختي مريم حتى المتتبعين ديالك يزيدوا يدخلوا عندي ان شاء ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. يزوروا قناتي ويعاونونا. ان شاء الله باذن الله. مع الكسيره شوية ما صغيره. معليش. ما normalement انا فاش يكون عندي هكا les commandes تنخدم في البانيو الكبير باش تيجيني ساهل. وقتاش كتكون عندكم خدمة كثيره؟ في الصيف اختي مريم. الصيف. علاش؟ سبحان الله، يتجدد البلاء بعدا قبل من اما دابا مع الوباء ما كاينه لا خدمة لا حتى حاجه. صعيب شويه. اي والله الا صعيب. امين اختي مريم. المهم غتبقاي ديري دقيق وتحركي. غير لو غنزيد دابا الخمارات هكا، باش الخمارات كما طبعا حتى الخمارات راه تا هما من الاسرار ديال حتى الخمارات تا هما راه من الاسرار باش البهله تطرطق. الا درتي قل راه ما غتفكعلكش. وعاوتاني ما يكثروش باش ما تديش المراه، لان تدي ديك المراة في البهله. لا، انت دوقي اختي مريم وغادي تحكمي. ان شاء الله باذن الله. والفران. الفران نص البهله راه خدمتها هو الفران. الفران كان فران. خاص يكون سخون. حيت كتجربي عام من العجنات، انت كتعجنيها ملي تكون فران نفس العجنه، كان فران سخون راه غتفرقع، كان بارد راه ما غاديش يتفرقع. vraiment هي دابا اللي كيكونوا مبتدئات يلاه بادين ما كيردوش البال مع الفران. شوية قاصحه. كاين صحابهم راه صافي الفران راه سخون، لا راه سخون، هو سخون. انت شتي قد ما تنعلكها تطلق هذيك الزبده، ولكن ما خاصهاش تجي جارية، ضروري خاص البهله تكون شوية قاصحه. يعني تصور لهم شوية بصعوبه. ضروري. خليها تبقى لو زوين. دابا انت درتي البدا زوينه. انا اللي بدات تعجبني. لا. ما بونا والو. ما كيدير ماما كي ديك اطلاس وكذا. صافي، دابا جمعتيها. انت اختي ها هي تجمعات لينا دابا. انت العجينة ما تكونش قاصحة وما تكونش جاريه، وانت شوفي حتى اللون اللي تتعطي. يعني راه الكمية تقريبا هنا راه غير ما درتيش الكمية كلها. ما درتش كمية كامله، تقريبا نص كيلو ديال الطحين اللي تتهز. بالنسبة للتكوار اختي مريم، حتى شوية البنات كاين اللي تيغلبوها التكوار، تيبقاو ينعسوها بحال هكا، تقدر ما غتفك عليهمش. انا تنلعب بها غير هنا الوسط يدي. هانت باش نكون ليها هاد الرويس هذا. دابا هادوك اللاطات راه على هاد الرويس هذا. تتوقف على خاصها هذاك الراس. توقف على هذاك الراس. هذا هو الفرق ما بين انك تفور ملي تكون عندك سينيه هكذا وتكون عندك سينيه ديال بصح هانت انت لعبها غير وسط يدي باش نخرج ليها هاد الرويس هذا، لان هادوك اللاطات اللي خرجوا دابا جداد راه على هاد الرويس هذا خاصها تجي واقفه. يحاولوا انهم يديروا الكرات في نفس الوزن. دابا انا يدي تنجيب نيشان القياس. دابا الخدمه، تبارك الله عليك، هي كيفاش واقفة راه. دابا بهذيك الوقوفيه. بحال حاطينها على اللاطه. على دوك اللاطات اللي ولاو دابا جداد. هذا الفران غتستمري. مرناه تيسخن. هذاك الشيء غتستمري ان شاء الله تتكملي. هذاك الشيء اختي مريم ان شاء الله، ولا لا يحشمنا. امين امين، انا نشوفوا الطياب ان شاء الله. ان شاء الله. بلا لاطه. انا شوية عندي هاد الفران مجهد، هانتوما تتجي حمراء من التحت، المهم هي تفقعه من الفوق. هذيك هي اهم حاجة اللي هي على اهم حاجه. اللي على الفيلم كامل. ايوا تبارك الله عليك، يعني بلا بلا الفقاس ديال اختي مريم والبغرير وبطبوط ومليويات. يعني كتخدمي هادشي commande؟ تنخدم commande للناس اللي بغا شي حاجه. الله يعطيك الصحه، حيت دابا ملي كتكون الوقيته ما كاينش الاعراس الواحد بصح ينوع بهاد هادشي المسائل. نوع. هذا شنو هو؟ هذا البطبوط مخمرات تاع الناس زمور، وهادو هذا عندكم ملويات. قلتي لي اش كتقولي؟ المرشوش؟ لا، الملوي ديال المرشوش بوحدو. بوحدو. داك المربع. هذا ملوي عادي. هذا ملوي عادي. الوزاتين. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك اختي مريم. الله يعطيك الصحه. وتنتمنى تقبلي عليا لا، تبارك والوصفات الله عليك. ديالي ينالوا اعجاب ما شاء الله المتتبعين عليك. ديالك. ما شاء الله عليك، هذا بلاطو من هذا البلاطويات اللي كتخدمي. البلاطوات اللي تنخدم، sablé prestige. شحال الثمن ديال هاد les plateaux الناس اللي بحال دابا هذا الشكل ب 1600، متنوع فيه فقاس بالفواكه المعسله وفيه صابلي وهذه حلوة الكوك وهادو صابلي مشكل. وعنو تنخدم انا بالنكهات، بحال دابا هذه اللي نكهتها بالليمون، هذه نقدر نكهها بالكراميل. متنوع. تنوع باش اللي كلا بحال دابا هاد الصابلي ما يلقاش لا نفس تذوقها ما يلقاش نفس المذاق. المذاق. ايوا تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحه، شكرا وهاد على الكيكة. الطاقة. الله يجزيك بخير. حلوة الجينواز، تنتمنى اختي الله تعجبك. يحفظك، لا غزاله، الله يعطيك الصحه، تبارك الله عليك. المسألة الله وراني يحفظك. حاطاها في القناه. الله بالنسبة يجازيك دابا بخير. مع قريب ان شاء الله راس العام. الله يجازيك بخير. تنتمنى هذا العام الجديد يدخل علينا بالصحة وراحة آمين. البال. آمين. الله يهز علينا هذا الوباء. آمين. ويخلي لنا الصحة وصحة جميع الناس. امين امين، الله يجازيك بخير. حاجة كلمة اخيرة تقوموا بها ايوا الحلقه؟ كنتمناو منكم هاد الطبق ديالنا، ديالي وديال دنيا، يعجبوكم. لا، الله يعطيك الصحه، كل شيء حليب طبعا على الحاجة. ديالي وديال دنيا ان شاء الله يعجبوكم ويكونوا عند حسن الظن ديالكم. تبارك ان شاء الله بحول الله المتتبعين قناة مريم بركات. الله يحفظك، الله يجازيك بخير. ودخلوا على قناة ام مريم وقناة ملكه الزموريه. تبارك الله ونديروا عليك. لنا شي بصمة تكون زوينه. إن شاء الله. وراكم زوينين وتبارك الله عليكم. ان شاء الله. شهيوات ام مريم وملكه الزموريه. راه معروفين، الصفحة ديالنا راه معروفة ان شاء بارك الله الله. فيك مريم. انا غادي شكراً. نحط الرابط ديالكم ان بجوج شاء الله. ان شاء الله. أختي مريم، الله يخليك صحيحتك والله وشكرا ييسر لك لكم بزاف. الأمور. مرحبا، ما كاين حتى مشكل، الله يودي، مرحبا. شكرا الله مريم. يخليك صحيحتك وسمحي آمين. لينا بزاف الله اختي يودي، ما مريم. كاين حتى مشكل. انا عارفين عندك الوقيته ماشي شوية عامرة مشكل. وعندك انت الله مشاغل ييسر والدار الأمور. ديالك والوليدات. امين حبيبه، ربي يخليك. الله يفتح عليك مفاتيح الخير. امين امين، ربي يخليك. الامور يا امين حبيبه، امين، ربي يخليك. السلام عليكم. الله يجعلنا سلامة. لكم ديالكم. سلامة. السلام عليكم.